عندك بقى شوية دقيق، امليلهم بقى البيت بالحاجات الحلوة دي، هيفرحوا بيها جدا وسهلة ومش هتاخد معاكي وقت خالص. اول حاجة انا معايا هنا كوبايتين من السميد وكوباية من الدقيق، دقيق متعدد الاستخدامات عادي جدا، وكوباية زبادي، علبة زبادي، معلقة من البيكنج باودر، ونص كوباية من الزيت، كمان معايا كوباية من المية هضيفها تدريجيا كده واحدة واحدة، وهقلب كل ده بالمضرب. ممكن نحتاج مية تاني وممكن ما نحتاجش، طبعا احنا عارفين ان الدقيق مش كل الانواع زي بعض، في دقيق هنحتاج نزود له سوائل وفي دقيق لأ. انا حطيت كوباية من المية وزودت ربع كوباية كمان لحد الخليط ما ظبط معايا. عايزينه بالشكل ده، مش تقيل ولا خفيف. انا زودت ربع كوباية مية كمان، يعني كده الوصفة خدت كوباية وربع من المية. ممكن ما تحتاجيش الربع كوباية مية دي، ممكن تحتاجي كوباية بس على حسب الخليط ما يظبط معاكي. بصوا يبقى بالشكل ده، مش خفيف قوي ولا تقيل قوي، مظبوط. هنعمل بقى الشربات، كوبايتين من السكر وكوباية من المية. عايزين شربات تقيل. هرفع بقى كل ده على النار. انا سبت الخليط يرتاح شوية 10 دقايق عشان فيه بيكنج باودر. بعد كده معايا كيس حلواني، انا مستخدمة شكل القمع رفيع، هيطلع معاكي المشبك مقرمش. لو حابة ان انتي تستخدمي اللي اكبر من ده شوية زي ما تحبي. بصوا بقى تشكيل الخليط يبقى سهل كده، ينزل من كيس الحلواني بسهولة. كمان كده الشربات بقى جاهز معايا، قفلت عليه واديته عصرة ليمونة، اسيبه بس يهدى بالشكل ده. وهحمر بقى المشبك ده، مشبك سوري سهل جدا، مش هياخد معانا وقت خالص، مكوناته كمان بسيطة قوي. بصوا بقى كده نعمله شكل دورية كده، من الصغير للكبير كده، نكبر الدورية. نار عالية والزيت يكون سخن. تقدروا بقى تعملوا الاشكال اللي انتوا تحبوها من غير بيض بقى ولا لبن، سهل جدا. يعني لو عايزين حاجة حلوة سريعة، ده اسهل واحلى حاجة ممكن تعملوها، وبجد طعمه خطير. المكونات اللي احنا عملناها دي هيعملوا معاكي كمية حلوة قوي. بصوا بنشكله بسهولة ازاي، شكله بجد تحفة وطعمه كمان. اول بقى ما بياخد لون ذهبي بقلبه على طول على الوش التاني. بصوا بياخد لون حلو. لو بتحبوه مقرمش فالطريقة دي حلوة جدا. لو عايزينه طري شوية ممكن تستخدموا قمع اكبر من ده وتشكلوه برضو بنفس الطريقة، هيطلع معاكوا طري ومرمل من جوه، طعمه بجد تحفة. اول ما بياخد لون ذهبي كده بطلعه على طول، احطه في الشربات، اديله تقليبة كده بس في الشربات، واطلعه بقى على طبق بالشكل ده. ما بياخدش وقت خالص، سهل جدا بجد، يعني مقرمش وسكره مظبوط وحاجة بجد تحفة، وما خدتش معايا وقت خالص، سهل جدا. مكوناته بسيطة، موجودة في كل بيت، تقدري تعمليه في اي وقت، بيطلع معاكي كمية حلوة قوي، ما بياخدش وقت خالص. بصوا بقى بنشكله بسهولة ازاي، تحفة بجد تحفة. شكله جميل جدا. بصوا بقى عملنا كمية قد ايه، طعمه خطير، طعمه حلو جدا، مقرمش
ومرمل من جوه شويه كده، سكره مظبوط، شكله تحفه. لو عندكم ضيوف او ليكوا الاولاد بجد يعني حاجه سهله ولذيذه ومكوناتها بسيطه، لازم تجربوه. متاكده ان هو هيعجبكم قوي. ما تنسوش بقى تحطولي لايك، لو لسه ما اشتركتوش في القناه تشتركوا ان شاء الله، تجربوه هيعجبكم جدا.